أريد شراء هذا البرنامج وتثبيته على هاتف زوجي. هل سينقل لي كل تحركاته وأطلع على كل محادثاته واتصالاته وصوره؟ وهل سيكون سرياً؟ البرنامج يقدم تقريراً على مدار الساعة بكل التفاصيل، وسيدخل العمل بوضع التخفي مباشرة بعد التثبيت. سأكون سعيداً بالمساعدة. ما سمعته للتو محادثة ربما حدثت مراراً وستحدث تكراراً بين عملاء يريدون التجسس على هواتف أو أجهزة كمبيوتر الأزواج أو الأحباب أو الأصدقاء وحتى الموظفين، ما ينتهي كثيراً من الأحيان بانفجار مشكلات اجتماعية أو مهنية قد تصل حد ارتكاب جرائم ببعض الدول والمجتمعات. وهذا ليس أخطر ما في أمر برامج التجسس التي تعد من أحدث وأهم وسائل التجسس التي تعتمدها دول وأجهزة استخبارات عالمية لاختراق أدق التفاصيل بحياة شعوبها أو معارضين لها أو حتى أعدائها بدول أخرى. وربما أحدثها وأكثرها إثارة للضجة برنامج لسان الشيطان الإسرائيلي، حيث تهافتت عليه حكومات عدة للتجسس على سياسيين ومعارضين وصحفيين وأكاديميين ونشطاء حقوقيين حول العالم. وبحسب مايكروسوفت وسيتيزن لاب فإن 100 شخص قد تم اختراقهم بالفعل عبر أحد أقوى الأسلحة السيبرانية بالعالم، برنامج تجسس لسان الشيطان، بعد أن نجح بالتسلل واختراق نظام ويندوز ليعثر على الثغرات في منصات البرمجيات شائعة الاستخدام لعملائه. فبات أشهر منتجات المخابرات العديدة التي تباع عبر قطاع سري وتباع حصرا للحكومات وأجهزة الاستخبارات وبشكل مباشر من شركة سايتوتك ليميتد الإسرائيلية المعروفة باسم كانديرو، التي نجحت بتطوير أدوات تجسسية تخترق أدق التفاصيل بالهواتف الذكية وأجهزة الكمبيوتر وخدمات الحوسبة السحابية من خلال استخراج معلومات من التطبيقات التي يستخدمها الضحايا، بما في ذلك بريد جيميل وتطبيقات سكايب وتليجرام وموقع فيسبوك. كما تمكن البرنامج أيضاً من الرجوع إلى سجل عمليات البحث على الإنترنت، إضافة إلى كلمات المرور الخاصة بالضحايا وتفعيل الكاميرا والميكروفون في أجهزتهم، إلى جانب القدرة على إرسال رسائل من أجهزة الضحايا من دون علمهم. وقد حددت شركة مايكروسوفت ضحايا بدول عدة بينها إيران ولبنان وإسبانيا وبريطانيا، قبل أن تعلن إصلاح الثغرات التي اكتشفتها عبر تحديث للبرمجيات، إلا أنها أكدت تنامي قطاع برمجيات التجسس من المرتزقة، متضمنا الكثير من اللاعبين، وهو متاح لإساءة الاستخدام على نطاق واسع. ستوك سباوزوير. إن كان برنامج لسان الشيطان مخصصاً للحكومات وعصياً على الأفراد، فإن قطاع برامج التجسس على الإنترنت فتح أسواقاً لتلبية كل الأذواق وكافة الاحتياجات، ما حدا بشركات أمن متخصصة تقديم تقارير تؤكد ارتفاع عدد الأشخاص الذين اكتشفوا برامج تجسس على أجهزتهم بنسبة 35% خلال عام 2020. وما زال ستوكوير أو سباوزوير من بين أشهر برامج التجسس القوية التي تباع علناً على الإنترنت بمتوسط سعر لمدة 3 أشهر يصل إلى $150 أمريكياً، ويستغرق الأمر حوالي ساعة لتثبيت البرنامج وتفعيل خدمة الدعم المباشر على مدار 24 ساعة. وتعد الطريقة الأكثر شيوعاً لإيقاع الضحية بالفخ عبر إرسال رابط إلى جهازه، وحال فتحها يتم تفعيل برنامج التجسس، بينما تتكفل بعض شركات التجسس بتنزيل البرنامج بنفسها على جهاز الضحية. وتسمح هذه البرامج بقراءة كل الرسائل وتسجيل الأنشطة على الشاشة وتتبع المواقع الجغرافية التي يتحرك إليها الشخص، فضلاً عن استخدام الكاميرات التي تتجسس على كل تحركات الشخص،
وقد تم رصد برنامج ستوكوير خلال عام 2020 على نحو 38 ألف جهاز، وهو بحسب باحثين مجرد قمة جبل جليد ورقم ضئيل مقارنة بالأعداد غير المكتشفة، إذ تعد روسيا هي البلد الأكثر استخداما لبرنامج ستوكوير، تليها الهند ثم البرازيل والولايات المتحدة وألمانيا. ورغم أن شركات برامج التجسس تعلن عن خدماتها على أنها مراقبة الموظفين أو لأغراض الرقابة الأبوية، وتؤكد برسائل المستخدمين بالقول: نحن لا نوافق على التجسس على الزوجات، خاصة في دول يعد استخدام برامج التجسس على الزوج دون إذن منه أمرا غير قانوني، إلا أن استخدام تطبيقات التجسس ينتشر بشكل متزايد بين الأزواج والأشخاص المرتبطين بعلاقات عاطفية، وبدرجات أقل بين الأصدقاء وزملاء العمل. ووفق شركات الأمن الإلكتروني فإن هناك خطوات عملية يمكن للأشخاص اتخاذها إذا شكوا بتعرضهم للتجسس، وبينها فحص التطبيقات الموجودة على الهاتف والقيام بعملية فحص للفيروسات عند الضرورة، فضلا عن إلغاء أي تطبيقات على الهاتف غير معروفة لدى صاحب الهاتف. كما تملي النصائح بشكل عام إلغاء أي تطبيق لا يتم استخدامه. وأنت إن كنت تعتقد أن استخدام الحكومات وأجهزة المخابرات برامج تجسس ضد معارضيها أمرا غير أخلاقي، فهل ينطبق الأمر ذاته في حال التجسس بين الأزواج أو الأحباب؟